مال هنا يا ولدي ودخل علينا وتكرفسنا ومشاو لينا الفراش ديالنا ومشاو لينا الوراق ديال الدراري ومشاو كلشي صافي تكرفسنا ما بقى لينا حتى حاجه هنا. ايه دخلت شوفي دخلت شوفي مازال دخل السدادر ودخلت شوفي كلشي بزك كلشي الفريشات باش نتغطاو وكلشي تكرفس حتى حاجه ما بقات بقات زعما شي حاجه ما بقات لينا ما بقى حتى بيت صافي جوج عندنا وكوزينه كلشي عمر كلشي تشرجع ما بقى حتى حاجه. اجي تشوف انت كلشي السدادر الفراش كلشي حتى حاجه ما فلتات حتى حاجه انت شوف الماء انت شوف حتى حاجه السدادر كلشي ضاع ما بقى حتى حاجه شي حاجه ما بقات صافي. ما عمره ما طرا علينا حتى لهاد الخطره هاد الخطره هو اللي طرا لينا هاد الشيء وكنا برا وما لقينا منين ندوزو صافي الواد حمل ما لقينا منين ندوزو جالسين غير برا لهيه هبطات الزنقه بحال الواد كثر من الواد بقاش الواد كثر من الواد حامل حمل اجل هنا شوفي هذا البيت عاوتاني علاش نكثر الهضره تنهضر معاه تنكثر معاه راه ديالنا هذا راه ديالي هذا العقاوي راه تنعرفوا راه ديالنا راه ولد الحاج راه تنعرض معاهم كل عام. اجي تشوفي يا ولدي اجي تشوفي الدعقه اللي طرات لينا هادشي راه ما فيهش شوف ها انت هادشي كلشي تيقطر كلشي فين غادي تباتوا دابا نتوما فين غادي نباتوا غنبقاو هكا كنديروا فين نباتوا غنبقاو واقفين كلشي ضاع علينا ما يمكنش حنا نضيعوا في الزنقه كل خطا يدخل علينا الماء دايرين درجه عاليه وعاود سدوا القادوش باش يدخل علينا حنا الماء هادشي راه من هاد القادوس هاد القادوس راه خصنا نشوفوا معاه ولا تيخرج حتى من هاد القوات عندكم صافي تسدوا بالماء تسدوا بالتراب ولا فهاد تسدوا من الفوق بنواس يجيو يسدوا القوات بالتراب ما بقاش يهبطوا الماء ما كنتش انا سنجي تلقيت الماء صافي القوات عمروا ولا كيدخلوا بالتراب داخل وعمر كلشي هادشي راه ماشي فين مضيعنا حنا هادشي راه مضيعنا الضياع هو هذا بقينا ندوزو على البنت ما عرفناها حتى اش كانت لداخل ولا كانت لبرا ما لقينا ما ندوزو شوف الماء فين وصل كانت بنتك صحابك راه هنا. اي هذيك هو اللي قتلني انا تنغوتو الدراري تيشدو كنا في وسط الماء شوف في وسط الماء تيشدو الدراري قالوا لك عيط هو الضياع وجا واحد الولد مسكين الماء حتى لهنا حتى تيعيط هبه قال صافي راه ما كاينش هبه ما راه حكات لي الكبده هنا قلت صافي مشات وتكون عيب وحده باقا كتخرب في الثالثه غادي تموت كون كانت هي مات تخلعي من داك اللي كان تيدخل القوات تيفيضو صافي راه غادي تموت برا كاملين تغدينا خرجنا جات الرعده على غفله لقيت الباب كلشي عامر الشعبه الناس يتفرجوا الناس يصوروا الشعبه الناس قلت انا البنت الصغيره صافي راه جلست بوحدها هنا غادي تموت ليا انا كنجري عين نطيح في الماء نجبر البنت تيجروني الدراري تيقول جلستي تنشوفو قلت ايوا صافي بقينا تهبط شويه الموج دخلت لقيت كلشي تكرفس ليا مشاو كلشي مشى ليا كلشي صافي كلشي مشى وانا ما مساليش نجمع هادشي وانا عندي المعرض في بني ملال خصني نمشي كي غادي ندير هادشي انا غدا خصني نمشي لبني ملال عندي المعرض انا صايي راه كنت كنكون مع ماما راه ماما عارفاني انا صانعه وعواله راه الخناشه ديال ولدي المنتوج فين حطاهم لا فلتو ما نكذبش لا في السطح لا فلتو ما نكذبش نقول عين اللي طرا كون كانوا حتى هما غادي ياكلوا المضه اه انا كنطالب التعويضات يعوضوا لنا هاد القوات اللي كنطالب من الناس اللي كيعرفوا هاد الشيء لي عارفين فين ساكنه ها هما انت شتي حالتي كي دايره فين ما طاحتش حتى تيخرجوا اه وكيجي الماء مجهود كيدخل حتى من تحت الباب دابا كيعمروا القوات هاد القوات راه عمروا صافي وفاضوا صافي راه فاضوا منين جا هاد الشيء من دوك القوات الفوق ليه منين جا هاد الشيء هذا هو المشكل انا صانعه راه كيعرفوني كاملين مالي الغرفه ومالين كل شيء كنصنع كل خطره كنعرض فين وصل الماء اخويا بوبيه اه وصل حتى لرجلين ديك المراه لهي راه قلب دوك السدادر كلشي تيقطر راه وصل الماء حتى لهي كلشي داكشي بازك كلشي ضايع عندك شكون الماء فيه كلشي هبط الماء كلشي ما كاين فين نباتو غنباتو عساسين كل واحد يقعد على كرسي حتى الصباح اش غندير غير نعس الا نعسنا حنا كاع ما غاديش نعس فعلا الا نعستي وجاو في الليل بحال هاد الحمله فين غتنعس انا بعدا كاع ما نعس فين كانت بنتك الصغيره كانت عند واحد البنت اخرى كتحفظ كانت في الدار خليتها في الدار وخرجت نجيب الصخره ولقيت الدار عمرات انا راه خرجت نجيب الصخره ولقيت الدار عامره بالماء راه خرجت نسخر خليت البنت في الدار راه ماشي ما خليتهاش جاب الله جات صاحبتها دقات عليها داتها وما كون ما داتهاش اش غادي دير بنت اللي كتخرف في الثالثه راه هي صغيره وي هبه كتبغي تقلب فوق السداره تفرج في التلفازه
مات ديت تصافي تتهزها الوعي يكون جابت هي عيل ما تموت هي راه خلصتها ليها الخلعه. ايوا هادشي اللي طرا. نتمنوا الرساله ديالكم باش ان شاء الله سيدي بارك الله فيك الله يسهل عليك ويسهل لك على وليداتك وشكرا تنشكرك بزاف. شكرا الله يرحم الوالدين.